मुसाहिब नंबर 17, मुसाहिब नंबर 2 आ जाएं। मुसाहिब नंबर 2। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. जहन्नम की मीम पर कौन सी हरकत है? वमाअवाहुम, मीम के ऊपर ज़बर है, यही तो गलत पढ़ा आपने पहले, पेश है वमाअवाहु जहन्नमु वबिअसल मसीर। बस ठीक है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. بسم الله الرحمن الرحيم واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
وإذ قال موسى فانظر كيف كان فانظر كيف كان عاقبة المنذرين عاقبة الظالمين فانظر كيف كان عاقبة الظالمين وجعلناهم أئمة يهدون إلى النار फिर से पढ़िए وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين बस कीजिए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم بسم الله الرحمن الرحيم يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا وخلق الإنسان ضعيفا يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود सोच के पढ़िए कोई सूरत का ख़त्म तो है नहीं वहाँ पे يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما बस आपका पहला सवाल अभी आपने पढ़ा पहले सवाल के जवाब में इयंसुरकुमुल्लाह तो इयंसुरक पे आपने कौन सा कायदा किया इदगाम बागुन्ना जी इदगाम बागुन्ना इदगाम माअल गुन्ना कितने हैं हरूफे इदगाम माअल गुन्ना कितने हैं 2 सोच के बतलाएं 4 जी शीन का मखरज बता सकते हैं ज़बान की करवट और दांतों की शीन का शीन सीन के बाद जो शीन आता है ज़बान की करवट और जाइए हकम हजरात नोट